أخواتي إخواني، السلام عليكم. بعد تقديم محور التخطيط على المدى القريب من خلال 3 مقاطع، والمتمثلة في مقاربة مقطع الأهداف ومقطع المضامين الموارد ومقطع الوضعيات التعليمية التعلمية، ننتقل معكن ومعكم إلى الحديث عن آخر محور في مساق التخطيط، والذي سينكب على تخطيط مختلف محطات التقويم. وسنقارب بإذن الله من خلال عنصرين. سنتطرق في الأول إلى أنواع التقويم في علاقتها بالتخطيط، وسنركز في العنصر الثاني على تموقع التقويم في صيرورة التعلم. بالنسبة لأنواع التقويم في علاقتها بالتخطيط، فينقسم التقويم من حيث تموقعه في تخطيط التعلمات إلى تقويم تشخيصي، تقويم تكويني، وتقويم إجمالي كما هو معروف. سنشير إشارات خفيفة إلى كل نوع من أنواع التقويم على أمل التعمق معكم فيها خلال مساق التقويم. فالتقويم التشخيصي يستهدف معرفة المكتسبات السابقة والكشف عن مواطن الخلل في تحصيل المتعلمات والمتعلمين. يكون في بداية السنة أو الوحدة أو الدرس، يستحضر خصوصية كل مستوى أو فئة أو فرد، يسجل ما هو مشترك من الاختلالات، يساعد في تشكيل المجموعات حسب الحاجة. وتشكل نتائج التقويم التشخيصي موجها لإدخال بعض التعديلات على تخطيط التعلمات للمعالجة الجماعية أو الفردية، لمراجعة بعض العمليات التعليمية، لإعادة النظر في طرائق التدريس، لاختيار أنجح للحوامل الديداكتيكية. أما التقويم التكويني فإنه يهدف إلى توجيه تحصيل المتعلمات والمتعلمين، يعتمد على بطائق التكوين الذاتي، يمكن من الوقوف على أخطاء المتعلمات والمتعلمين أثناء التعلم وتصنيفها وتفسيرها ومعالجتها، ينصب على تقويم التعلمات وتحسين التحصيل والاستيعاب. وتشكل نتائج التقويم التكويني منطلقا لتوجيه تعلم المتعلمات والمتعلمين في الاتجاه الصحيح، لتحديد جوانب القوة من أجل تعزيزها، للوقوف على مواطن الضعف أو الخلل من أجل معالجتها، لاطلاع المتعلمات والمتعلمين على نتائج تعلماتهم، لإثارة دافعية المتعلمات والمتعلمين وحفز مع المثابرة إلى آخره. بينما التقويم الإجمالي فهو تقويم جزائي أو إشهادي في نهاية وحدة أو درس أو مجموعة من الدروس، أو نهاية دورة أو نهاية أسدس، أو نهاية سنة أو نهاية سلك. يتجسد في المراقبة المستمرة والامتحانات الموحدة والإشهادية، وتبنى عليه قرارات. كما تشكل نتائج التقويم الإجمالي منطلقا لتحديد النتائج الفعلية للتعلم ومدى تحقق الكفاية، لوضع التقديرات الكمية والنوعية، للحكم على مستوى المتعلمات والمتعلمين، لاتخاذ القرارات المناسبة. ننتقل الآن إلى العنصر الثاني المتعلق بتموقع التقويم في صيرورة التعلم، وستتعرفون عليه من خلال الجدول الآتي. نوع تقويم تشخيصي، توقيته قبل بداية التعلم، أي في بداية كل محطة من المحطات التعليمية، بداية وحدة أو درس أو مجموعة من الدروس، أو بداية دورة أو بداية أسدس أو بداية السنة. موضوعه المؤهلات والحاجيات. نتائجه توجيهات لتخطيط أحسن للتعلمات، ووظيفته التوجيه. أما التقويم التكويني فتوقيته أثناء التعلم، يتخلل نشاطا أو حصة أو درس، وموضوعه التعثرات الناتجة عن اختلالات في التعلم، صعوبات المسار التعليمي للمتعلمات والمتعلمين، العوائق التي تحول دون التحصيل الجيد للمتعلمات والمتعلمين. نتائجه سبل لتحسين التحصيل وتطوير المهارات، الإجراءات العلاجية الواجب اتخاذها، وظيفته التعديل. أما التقويم الإجمالي فتوقيته نهاية التعلم، أي نهاية كل محطة من المحطات التعليمية، نهاية وحدة أو درس أو مجموعة من الدروس، أو نهاية دورة أو نهاية أسدس أو نهاية السنة. موضوعه التقديرات الكمية والنوعية، ونتائجه لمعرفة النتائج الفعلية للتعلم ومدى تحقق الكفاية، وظيفته المصادقة. الآن ننتقل معكم إلى تموقع التقويم وفق مقرر السنة الدراسية، ونحن الآن بمقرر الخاص بسنة 2016-2017. فداخل هذا المقرر سوف نجد تقويم تشخيصي الذي أدرج في المادة 9، والتي جاء فيها تخصص الحصص الدراسية الأولى
خلال الفترة الممتدة ما بين 19 و 30 سبتمبر 2016 لتشخيص المكتسبات الدراسية القبلية لإنجاز البرامج المقررة وإجراء تقويم المكتسبات الضرورية في المواد الدراسية الأدائية بالتعليم الابتدائي وبجميع المواد الدراسية بالسلك الإعدادي والتأهيلي، ومسك نتائج التلاميذ في البرنامج المعلوماتي الخاص بعتبات الانتقال من برمجة حصص الدعم لفائدة المتعلمين الذين كشفت عملية التقويم أنهم في حاجة إلى إعادة بناء تعلمات المستوى الأدنى أي برنامج السنة الماضية حتى يتمكنوا من بناء تعلمات المستوى الأعلى. أما التقويم الإجمالي فتم إدراجه في موقع داخل هذا المقرر ضمن الملحق رقم 1 والذي نجد فيه تواريخ المراقبة المستمرة والامتحانات بالأسلاك التعليمية الثلاث لهذه السنة الدراسية 2016-2017. فبالنسبة للسلك الابتدائي فإن العمليات التي تم تدقيقها جاءت كالآتي: الامتحان الموحد المحلي لشهادة الدروس الابتدائية سيكون ابتداء من 23 يناير 2017. الامتحان الموحد الإقليمي لشهادة الدروس الابتدائية ابتداء من 20 يونيو 2017. آخر فروض مراقبة مستمرة برسم الأسدس الأول ما بين 13 و 18 يناير 2017. وآخر فروض مراقبة مستمرة برسم الأسدس الثاني ما بين 6 و 10 يونيو 2017. ننتقل الآن إلى السلك الثانوي الإعدادي. فالعمليات التي أدرجت جاءت كالآتي: الامتحان الموحد المحلي لنيل شهادة السلك الإعدادي ابتداء من 23 يناير 2017. الامتحان الموحد الجهوي لنيل شهادة السلك الإعدادي ابتداء من 15 يونيو 2017. وآخر فروض مراقبة مستمرة برسم الأسدس الأول ما بين 13 و 18 يناير 2017. وآخر فروض مراقبة مستمرة برسم الأسدس الثاني ما بين 5 و 10 يونيو 2017. ننتقل الآن إلى السلك الثاني والتأهيلي. فقد تم إدراج هذه العمليات على الشكل الآتي: آخر فروض مراقبة مستمرة ما بين 14 و 21 يناير 2017 بالنسبة للأسدس الأول، ما بين 24 مايو و 1 يونيو 2017 بالنسبة للسنة الأولى والثانية بكالوريا، ما بين 31 مايو و 5 يونيو 2017 بالنسبة للجذوع المشتركة. الدورة العادية للامتحان الجهوي للسنة الأولى 2 و 3 يونيو 2017. الدورة العادية للامتحان الوطني الموحد لشهادة البكالوريا أيام 6 و 7 و 8 يونيو 2017. الدورة الاستدراكية للامتحان الجهوي للسنة الأولى بكالوريا يومي 7 و 8 يوليو 2017. الدورة الاستدراكية للامتحان الوطني الموحد لشهادة البكالوريا أيام 11 و 12 13 يوليو 2017. ونعيد التأكيد على أن التخطيط لمختلف محطات التقويم يتم انطلاقا من مقرر السنة الدراسية الذي يصدر لتنظيم تدبير السنة الدراسية على كل المستويات. وفي الأخير أتمنى لكم أخواتي إخواني التوفيق في كل أعمالكم والسداد في خطاكم ودمتم منخرطين لرفع من أداء منظومتنا التربوية. والسلام عليكم ورحمة الله.